تبوا تعرفوا كيف تتعاملوا مع كلوب هاوس، عندكم خيارين: يا انكم تضيعوا في التطبيق او انكم تشوفوا هالفيديو وتعرفوا بالضبط كيف تتعاملوا مع تطبيق كلوب هاوس بكامل التفاصيل. فشوفوا الحلقة، وايضا لا تنسوا الاخبار، ترى هذه حلقة اول باول لكن عدلنا فيها شوي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف، حلقة جديدة من أول بأول، ولكن في البداية حيكون شرح لتطبيق كلوب هاوس. هالتطبيق في طور التبني المجتمعي حاليا، ما احنا عارفين خيره من شره، ولكن وجب أسوي له توضيح وشرح كون الواجهة ما هي موجودة باللغة العربية، وأيضا في حركات لابد تعرفوها من استخدام نفس التطبيق. تممت أكثر من مرة شرح تفاعلي لتطبيق كلوب هاوس في نفس التطبيق، ولكن كان ياخذ مني وقت، فقلت ليش ما أسوي لكم فيديو هنا على اليوتيوب منه تستفيدوا تعرفوا تفاصيل هالتطبيق طول ما هو موجود، وايضا حلقة الاخبار تصيروا تعرفوا انه نجيب اخبار تقنية اول باول. المهم، هذا التطبيق وهذه واجهته الاساسية، لو لاحظتوا هنا بعد ما تمم التسجيل وكل شيء هتلاقوا عندكم هذه الواجهة اللي تبين لكم مجموعة كبيرة من الغرف، تم تغبيش كل اسماء الغرف هنا عشان يكون الموضوع على الاستخدام وليس دعاية لاحد الغرف. اضغطوا على الصورة التعبيرية حقتكم اللي موجودة، أول ما تضغطوا عليها بيطلع لكم مجموعة أشياء: صورتكم، بعدها اسمكم بكل بساطة تقدروا تغيروه مرة واحدة من نفس تطبيق كلوب هاوس، بعدها تواصلوا معاهم إذا حببتوا تسووا تغييرات متقدمة. أيضا المعرف حقكم برضو يخضع إلى نفس الأمر مرة واحدة وأموركم طيبة. إذا شفنا بعدها حنلاقي قسم كامل، هالقسم تحطوا فيه البايو، التعريف حقكم. هنا في قسم التعريف اضغطوا عليه بيفتح لكم. هنا أوضح أنه من المفضل أنكم تحطوا التعريف بالإنجليزي وبالعربي وبأي لغة أنتم تتكلموها عشان تفتحوا معاكم باب الحوار والنقاش مع مختلف جنسيات العالم ولغات العالم. بعدين تحطوا done حتعرفوا أنه ملفكم صحيح. بعدها بتلاقوا قسم تويتر وإنستغرام والربط ما بين كلوب هاوس وبينهم. الموضوع حق الربط فقط لتمكين الحوار أكثر، وانتم عارفين كلوب هاوس ما في تواصل بالمسجات ولا إرسال صور وغيره من الأمور المتاحة على تطبيقات أخرى. فلاحظت إنه كثير من الأحيان أكمل السالفة أو أكمل السواليف أو أحط ملخص لبعض الأمور اللي ذكرتها على تويتر، واللي يسمعوني في كلوب هاوس بكل بساطة يقدروا يجوا هنا ويشوفوا ملفي وبالتالي يروحوا لي. فدائما اربطوهم، ترى الموضوع له بتهكير ولا دخول لكلوب هاوس عن طريق تويتر ولا أي شيء زي كذا. بعدها بنلاقي سطرين: التاريخ انضمامكم لكلوب هاوس والشخص اللي رشحكم لدخول نفس التطبيق. أمر الترشيح عائد إلى خلق دوائر أكثر من غيرها من الأمور، دوائر بالناس اللي جابوا ناس واللي جابوا ناس، فإنهم زي المتابعة. ولكن حاليا ما في أي أمر قانوني يخضع للمحاكمة أو للشروط إذا أحد الناس اللي انتم رشحتوهم سوى لكم مشاكل على التطبيق أو سوى أي شيء على التطبيق توجب البلاغ عنه. انتم أموركم تمام المفروض. نضغط على الترس الجير اللي موجود، يطلع لنا 5 أقسام. القسم الأول التنبيهات اللي فوق موجودة حتمكن من وضع وتيرة للتنبيهات. أقل شيء تحت very infrequent يعني نقدر نقول مستوى واحد من التنبيهات، أول واحدة فوق very frequent، المستوى الخامس وتنبيهات كثير بتجيكم. القسم الثاني موجود include trending rooms، لما الغرف تصير ترند، لما يصير عليها زخم كثير من الحوار والمحادثات، والغرف اللي صارت ترند تكون تتقاطع مع كثير من اهتماماتك، يجيك تنبيه خاص عليها حتى لو أنت مو متابع الأشخاص اللي سووا هذه الغرفة. بعدها حنلاقي مسألة إيقاف مؤقت للتنبيهات، اختاروها وحيطلع لكم 4 خيارات: نقدر نوقف التنبيهات لساعة، إلى المساء، إلى الصباح، أو لمدة أسبوع. بعدها خانة مهمة وهي الانترستس، الاهتمامات اللي موجودة ومعروضة على كلوب هاوس جدا كثيرة. اختاروا الاهتمامات اللي أقرب لكم، حتقرب لكم الناس اللي عندهم نفس الاهتمامات، وأيضا تقرب لكم الغرف اللي عندهم نفس الاهتمامات، والنوادي اللي تتقاطع اهتماماتكم مع اهتماماتهم بشكل جدا كبير. نوادي؟ نعم، لأنه كلوب هاوس أصلا بيت النوادي، بني لإيجاد نوادي تجمع الناس من اهتمامات متشابهة، فبالتالي ينشئون نوادي مع بعض وين ما كانوا حول العالم. وهنا لازم أذكر أن كلوب هاوس أول ما بدأ كان في سيليكون فالي في إبريل عام 2020 بين المهتمين في التقنية، واللي انحرموا مع بداية الجائحة وبداية الحجر المنزلي، انحرموا من وتيرة العصف الذهني والجمعات الكبيرة والنقاشات والحوارات والضيوف اللي كانوا يجوا لها الأماكن يثروا تجربة الأعمال، ريادة الأعمال. فأنشأ كلوب هاوس نوعا ما يميل إلى هذه الأسباب. بعدها بدأت تزيد الوتيرة حقته والانتشار بين نفس المجتمع. خليني أوضح أن المجتمع اللي انتشر عنده كلوب هاوس مجتمع يغلب عليه ريادة الأعمال، وعشان كذا كان الهدف الأساسي هالأمر.
فيه ترفيه وفي متعة، ولكن ما كانت هي الشيء الأساسي له. وكل شخص عنده حساب في كلوب هاوس عنده دعوة واحدة فقط. هالأمر تغير مع الزيادة والشهرة لنفس التطبيق، وأيضا زادت وتيرة الدعوات وصارت أرقام جدا كبيرة. وفي طريقة بذكر لكم إياها سهلة تمكنكم من جعل كلوب هاوس أمر مجاني تدخلوا اللي تبوه على هالتطبيق وبكل بساطة. بس خليني أكمل القصة وأقول إنه في بداية يناير عام 2021 وتيرته صارت مرة عالية في الشهرة، وصار بعدها كم جلسة من ناس مشاهير. هالمشاهير جابوا زخم إعلامي كبير لهالمنصة. مع هالزخم الإعلامي زادوا الناس اللي حملوا التطبيق، وصار التطبيق آخر مرة شيكنا وصل ل 8 ملايين تحميل. هذا يعني إنه ما هو بالشيء الخرافي الضخم العالمي الكبير اللي وصل له المليار أو مئات الملايين أبدا. هذا لا واتساب ولا فيسبوك، ومحصور على شريحة محددة حاليا اللي قاعد تكتشف وتسمع عنه. لا ننسى متوفر فقط على منصة الاي او اس على الايفونات، ولاحقا بيجي على الاندرويد، وان شاء الله مع الاندرويد ينطبق نفس الشرح اللي ذكرته على الاندرويد. طيب ليش مو موجود على الاندرويد يا جماعة؟ حسب التكهنات امرين. اولهم سهولة التطوير على منظومة اي او اس من عدد الاجهزة، مو سهولة المنظومة، لا من سهولة التطوير على عدد معروف من الأجهزة والواجهات وعدد الشاشات. فعندكم كم آيفون؟ 20 آيفون، أموركم طيبة، يضبطوا أحجام الشاشة كل شيء عليهم، فالتطوير سهل. الأمر الثاني اللي يغلب على الموضوع، ما كانوا يبغوا وتيرة التطوير ضخمة والتبني ضخمة. فعارفين إنه الأندرويد هو أكبر نظام انتشارا في العالم، فليش ما يطوروا على الآي أو إس ويخلوه ناضج وأموره كويسة ثم يفتحوه بحري لكل الأنظمة، ويصير ساعتها الله يستر من التبني. وارجع للقائمة الرايقة اللي من خلالها اختاروا اهتماماتكم بعناية، وحطوا فقط الاهتمامات اللي تبغوا تسمعوا آراء الناس الآخرين فيها. مو أنتم مثلا تحبوا مثلا السياحة ولكن قاعدين تنقهروا من سواليف السياحة بحكم الجائحة وتقولوا لا حطوا اهتمام، لا اسحبوا على الموضوع إذا ما يهمكم، وهالأمر ينطبق على كل المواضيع. ووصلنا هنا مختارين اهتماماتنا، أمورنا كويسة. القسم هذا من خلاله معلومات كلوب هاوس والتحديثات عنه والتواصل معاهم بكل بساطة، وهالأمر جدا مهم تخلوه بحسبانكم، لأنه أكيد أكثركم الحين قاعد يكتب في التعليقات ليش كلوب هاوس ما فيه الأمر الفلاني، ما ادري عنهم، قول لهم انت، انا ايش دخلني. فمن الامر الثاني اللي موجود هنا وفاكتس اللي هي حقائق، وكونتاكت اس، اضغطوا على هالقائمه وبتلاقوا فيها حاجتين. خلنا نروح لثاني حاجه منهم، انزلوا تحت هتلاقوا التواصل معاهم. هنا تعطيهم اقتراحاتكم، فتعطوا اقتراحاتكم لكلوب هاوس من هذه القائمة اللي هي submit feedback or a feature request، طلب ميزة، طلب خاصية، أو عطوهم feedback. صار شيء في حسابك يتسكر، صار مشكلة، صار مصيبة، ما انت عاجبك شيء قاعد يضرب في جوالك، على طول ارسل لهم feedback. فتواصلوا معهم وهم ان شاء الله يفيدوكم. التبني ما هو بضخم والأرقام ما هي بعالية، ودعم الفني ما قاعد يتواصل معانا أول بأول، ولكن إيش نسوي؟ والأمر الأول المهم اللي يمديكم تسووه من هالمكان، اطلعوا لفوق في سؤال مكتوب How can I start a club؟ كيف أقدر أبدأ نادي؟ من هنا اضغط على نفس هذا الأمر، انزلوا لتحت هتلاقوا هنا مكتوب عندكم آخر شيء يمديكم تقدموا طلب لنادي من هالقائمة. اضغطوا على كلمة هير، حتروحوا على طول لصفحة، الصفحة دي محطوط فيها تفاصيل النادي اللي ودكم تنشئوه. وش فرق النادي عن الغرفة؟ النادي يكون فيها عدد محدد من العالم، كانت 5 صاروا 6 صاروا 7 شفنا 8، وكل ما له قاعد يزيد العدد أكثر وأكثر مع تحديثاتهم للتطبيق وقدراته. الأمر الثاني أنه النادي هو كلب، فبالتالي أعضاء كثر مو بالضرورة يجتمعوا في نفس اللحظة. الغرفة يجتمعوا فيها الناس مع بعض، الكلب نادي في موضوع محدد يجتمع وينضم له الناس بغض النظر عن الغرف اللي تصير فيه. ولكن ميزة النادي بعدده الضخم من المشتركين اللي يصل إلى الملايين، إنه النادي لما يصير فيه ضيف ولا شيء يقدروا يرسلوا تنبيه لكم مستخدمين كلوب هاوس، يقول لكم ناديكم المفضل اللي يتكلم على التسويق في انستغرام حيسوي جلسة مع فلان في اليوم الفلاني، ودكم تنضموا أو لا. نفس الأمر اللي تم اتباعه مع إيلون ماسك لما سوى جلسة. أيضا لو تكلمنا على الغرف فيها إدارة لحظية، ما فيها تسجيل، ما فيها توثيق، وأمور كثيرة جايها في الكلام والله يعين. أرجع للأقسام، القسم الرابع تفك الربط ما بين نفس كلوب هاوس وتويتر وإنستغرام، والجزئية الأخيرة تسووا لوج أوت، تسجلوا الخروج من التطبيق. ولكن كيف تقدروا تمحوا التطبيق أو حسابكم في التطبيق تمحوه؟ بكل بساطة تواصلوا معهم في الفيدباك. وانتوا كيف تقدروا تمحوا التطبيق؟
اضغطوا على ضغطة مطولة بالايفون حيخاف منكم شيلوه، انتهينا. عودة لنفس الغرف، فعلى سبيل المثال احنا الحين قاعدين نتصفح الغرف، في قائمة فوق موجودة، اول شيء موجود المكبر، ان ضغطنا على المكبر بيعطيكم قابلية البحث عن الافراد وعن النوادي، تبحثوا عن النوادي بالعنوان او تبحثوا عن النوادي ايضا بالاهتمامات واللي موجودة تحت. القسم الثاني حنلاقي الظرف اللي يبين لكم الدعوات ويفتح لكم دليل الهاتف حقكم وتقدروا تدعوا ناس للتطبيق. وبقول لكم الحركة الرايقة، الدعوات تعتمدوا عليها وترسلوها، نصيحتي لكم تأكدوا أن الطرف الثاني مهتم بالانضمام وأنه عنده آيفون. لما يجي الاندرويد كلام ثاني، ولكن حين ما في كلوب هاوس على الاندرويد، فالحين خلوكم على الايفون وتأكدوا انه عنده ايفون. التقويم اللي بعدها هنا يبين لكم جدول نفس الجلسات لهذا اليوم والجلسات القادمة، وايضا الجلسات اللي تتقاطع مع اهتماماتكم. وبالتأكيد لو انتم انشأتوا جلسة حتلاقوا فوق في قائمة اسمها ماي ايفنتس، ايفنتاتي، الغرف اللي انا ابغى انشئها. كيف تنشئوا غرف؟ بكل بساطة اضغطوا على التقويم اللي فيه زائد واطلبوا انكم تسووا غرفة. الامر يصير لحظي، حطوا اسم للغرفة انتوا حتلاقوا نفسكم مسؤولين عنها، وايضا ضعوا الاشخاص الاخرين اللي تبغوا يكونوا معاكم مودريترز، قابلية ادارة الحوار. حطوا الوقت والتاريخ لبداية هذه الغرفة، فجدولتها ممتازة لنشرها وانه العالم تتصفح الغرف الجاية وتشوف غرفتكم وتروح لها. ثم عندكم الجزئية الأخيرة، وصف للغرفة. نصيحتي لكم حددوا وقت الغرفة، ضبطوا أموركم من ناحية وش المواضيع والأشياء اللي بتتناقشوها وطريقة الإدارة في الغرفة، وبترتاحوا بعد ما تنشؤوها. طيب أرجع للأشياء المجدولة هنا في الغرف. في جرس، عندكم أكثر من حاجة تقدروا تسووها. إذا ضغطوا على الجرس اتابعوا نفس أصحاب ومنشئين هذه الغرفة اللي محطوطين عندكم هنا في الصور، أو لو ضغطتوا على نفس الفعالية بيعطيكم قائمة من خلالها تقدروا تنشروا، تشاركوا هذه الغرفة وتاريخها. تقدروا تروحوا على تويتر على طول وتضيفوا النشر لهذه الغرفة، أو يمديكم تضيفوها على تقويمكم في نفس الجوال، نفس الايفون. وما ننسى الخيار أكيد اللي موجود أيضا، تقدروا تسووا كوبي لينك، نسخ لنفس الرابط أساس توزعوه في الواتس ولا وين ما تبوا. الحين مثلا أنتم موجودين في غرفة، حتكونوا يا من المتحدثين المودريترز اللي عندهم قابلية إدارة الغرفة، أو حتكونوا listeners مستمعين. والlisteners موجود قسمين، قسم مستمعين متابعين من قبل نفس المتحدثين، ومستمعين عامة. هالمستمعين اللي موجودين في القسم الأخير هذول اللي هم من عامة الناس، مني ومنكم، زيكم، دخلنا الغرفة وبس نبغى نعرف إيش فيها، وما في أحد من اللي قاعدين يسولفوا المستمعين فوق يتابعنا، فبالتالي نكون في القسم الأخير تحت. الغرفة نفسها لها حركات رايقة. أولا إذا أنتم تبغوا تعطوا تنبيه أو بتشرحوا في الغرفة عن أمر، إذا أنتم من المتحدثين اضغطوا على صورتكم ضغطة مطولة، بيفتح لكم الألبوم، اختاروا صورة مختلفة من ألبومكم، وبالطريقة هذه تقدروا تشرحوا وتحطوا زي سلايدات صور مختلفة تشرحوا منها أمر أو نقطة أو موضوع زي العسل. أيضا لو تكلمنا عن صورتكم الخاصة زي ما أنا سويت، تقدروا تحطوا صورة مثل ما هي أمورها كويسة، وصورة ثانية تكتبوا عليها أنا مستمع يا جماعة، خاصة لما يكون في كثير من الناس يدعوكم للحديث في الغرف. أحيانا ودك تقول لهم أنا أبغى أستمع، حكون معاكم فوق، حكون مودريتر، بس ودي أستمع، ما ودي أتشارك معاكم الحديث. تمام، لا حد يزعل. نيجي لأشياء أخرى كمودريترز، عندكم أكثر من مهمة تقدروا تسووها. أولا تقدروا تضغطوا على النقاط الثلاثة اللي موجودة بالجنب نفس العنوان، وتقدروا تبلغوا عن أحد اللي مسكوا الميكروفون وعطوا تعليق. فبالتالي تقدروا تقولوا إنه فلان اللي جاء مثلا قال محتوى كويس أو قال كلام كويس، عنده مشكلة العمر، عنده مشكلة إنه يمكن يؤذي نفسه، في كثير من الأشياء اللي تقدروا تبلغوا عليها. أيضا بإمكانكم إنهاء الغرفة، وهنا لازم أوضح، أي شخص مودريتر حتى لو ما أنشأ الغرفة يقدر ينهي غرفة كلوب هاوس في تحديثي الحالي اللي سويت معه هذا الفيديو. الأمر الثاني، المودريتر مدير الحوار يقدر يعطي صلاحيات المودريشن وإدارة الحوار على كلوب هاوس من خلال الاختيار له ومن ثم ميك مودريتر، وأيضا يقدر ينقل المتحدثين للأودينس، للجمهور، والجمهور لما يجوا يبغوا يشاركوا يرفعوا يدينهم وبضغطة مطولة على زر رفع اليد بيعطوكم ألوان. لا رفعتوا يدينكم وودكم تشاركوا، المتحدثين بيضغطوا على زر شعار اليد اللي موجود، ومن الشعار اللي يضغطوه بيطلع لهم قائمة باللي رافعين يدهم، يقدروا يضغطوا على نفس الميكروفونات اللي فيها زائد، وبالتالي يخلوهم ينضموا للمسرح عشان انهم يسولفوا مع نفس المتحدثين.
هنا لازم اوضح، مو بالشرط كل واحد متحدث يكون مودريتر، لا، يمكن يكون في مودريتر واحد للغرفه ومجموعه من الناس قاعدين يتحدثوا زي العسل، الامور كويسه. والمودريترز يمديهم يسكروا ميكروفون ويفتحوا ميكروفون الاشخاص اللي موجودين عشان يقدروا يديروا الحوار بشكل كويس. برضو خلوا في حسبانكم انه لما يتم الموافقه لانضمامكم على المسرح للحديث، ميكروفونكم بطبيعه الحال مع التحديث الحالي حيكون مفتوح. التحديث الحالي هذا المفروض يصلحوا فيه اشياء كثيره، حيكون الميكروفون مفتوح، فبالتالي يمكن تزعجوا المتحدثين اللي موجودين، فاحرصوا على انكم اذا رفعتوا يدكم والمتحدث قال بقبل ناس او قبل ناس حتى لو ما قال لكم، سكروا المايك. سكروا المايك، لا تطلع الفضايح يا جماعه. بالتطبيق يقدر المتحدث والمودريتر وايضا الحضور يقدروا يدعوا ناس للانضمام للغرفه، وهنا يسموها بينج، انك ترسله زي الاشعار انه تعال يا فلان. كيف ترسل بينج؟ شايفين الزائد اللي موجود تحت؟ كون اننا مثلا الحين انا كجمهور موجود، اضغطوا على الزائد بيطلع لكم على طول قائمه الناس اللي انتم تابعينهم. اذا نفس صورته عليها الدائره الخضراء دي، اضغطوا عليها راح له البينج بدون ما تسوي شيء اضافي، فقط الضغط على صورته بتخليه على طول التنبيه يروح له. لو نزلنا تحت هنلاقي ناس موجود عندهم وقت، هذا الوقت اللي كانوا موجودين فيه هنا على التطبيق، فبالتالي ما هم على هذه اللحظة اونلاين على التطبيق فاتحينه. فايش تقدروا تسووا؟ ترسلوا لهم مسج، فاي مسج عن طريق الايفون على طول بيوصل لهم، اموركم زي الفل، ويقدر بكل بساطه يجي ينضم لكم بالغرفه اذا اختار هو هذا الامر. ارسال البنجات وبكل بساطه من الضغط على الاشخاص اللي عندهم الدائره بترسل تلقائي. وايضا موضوع مهم، تقدروا تضغطوا شير عشان يعطيكم رابط نفس هذه الغرفه. حركة مهمة جدا، كيف اقدر اضبط الدعوات على كلب هاوس؟ خلينا نرجع للقائمة اللي كانت موجودة برا، الجرس. فاتني الجرس ما قلته، لا عمدا عشان توصلوا لها الجزئية. لو ضغطتوا على الجرس، لو انه في تنبيهات، اشعار تنبيهات، حتلاقوا انه طلع لكم خيارين على بعض اقتراحات مكتوب عليها يمديكم تتابعوا follow او not yet thanks ما ابغى اتابع شكرا، او بعض الناس مكتوب عنده let them in دعه يدخل، او ignore اسحب عليه. الحين لو تكلمنا على خيار let them in، إذا أنا وافقت لهذول الثمن بينضموا للتطبيق بدون ما أستخدم نفس الدعوات اللي عندي، ولا هم يضطروا إلى البحث عن دعوات أخرى. طيب كيف الطريقة تصير؟ أنا وأحمد نبغى نستخدم كلوب هاوس، أنا أوريدي جاتني دعوة موجود على كلوب هاوس، أبغى أخلي أحمد ينضم لي. أول حاجة أتأكد إنه عنده آيفون، أموره تمام. أيضا أتأكد إنه هو يبغى ينضم لكلوب هاوس، وأقول له قبل ما تثبت كلوب هاوس سوي الخطوات التالية يا أحمد. أول شيء تأكد إنه أنت ضايفني في دليل الهاتف حق جوالك بالمفتاح الدولي، ولا تنسى خلي المفتاح الدولي +96 على حسب المملكة، أو خلي المفتاح الدولي +2 لأي دولة أخرى، بس ما تحط أصفار، لا زائد. وأنا كمان يا أحمد بضيف رقمك وتأكد أنه مخزن في جوالي +966 ورقم جوالك الطبيعي. بعدها أحمد حمل كلوب هاوس. لا حملت كلوب هاوس اطلب التسجيل. على قائمة الجرس بيجيني تنبيه أنه أحمد بن محفوظ دخل التطبيق، قاعد ينتظر دعوة. تقدر تسوي له يا فيصل let them in. اضغط على let them in، احتفالية، أحمد جاله هالشعار الجديد وصار موجود في كلوب هاوس. ايش الشعار هذا؟ شعار يطلع مؤقتا مع الناس الجدد اللي انضموا في كلوب هاوس، مما يعني انه رحبوا فيهم، يختفي بعد 8 ايام، وايضا يمكن الناس من التبليغ ضدهم بشكل فوري. بالفعل حس اللي قاعد يسوي التطبيق قاعد يتسلى أكثر من أي شيء ثاني. يمديكم أيضا تنشئوا غرف ويمديكم تنشئوا نوادي. نروح لإنشاء الغرف أول، ولا تصدقوا قبل لازم أوضح تطبيق كلوب هاوس تطبيق جديد، العمر الأدنى لاستخدامه 17 سنة بلس، يعني فوق ال17 يستخدموا التطبيق. التطبيقات الجديدة لما تكون صوتية وفيها الغموض الكثير من المتحدثين يمر عليها نهج عدم الفلترة والحوكمة. هالأمر سيء لأي مجتمع، سيء يكون في طريقة زي كذا. فالمفروض المجتمع نفسه يتبنى التطبيق بالشيء الرهيب اللي يناسبه كمجتمع. وهنا نعرف التطبيق يا بيستمر يا أنا شخصيا أولكم بشيله من عندي. نفس الوتيرة اللي مرت عندنا على تيك توك. عارفين أنه تيك توك عنده زخم واستخدام عالمي، ولكن ما عرفنا خيره من شره قبل 2 سنين. فإيش صرنا نسوي؟ نجرب ونشوف ونبحر في التطبيق. لقينا فيه خير وفائدة، أمورنا تمام. لقينا منه الشر، على طول ابتعدنا عنه. للحين أمور تيك توك كويسة، ولكن الله يستر من تطبيق كلوب
هاوس. كيف اسوي غرف؟ خلنا نكمل. تروحوا لخيار الاخضر ذا اللي موجود في العاده لما انتم تتصفحوا الغرف، ستارت روم. اضغطوا على ستارت روم، بيطلع لكم 3 انواع من الغرف. الغرفه العامه الببليك يقدر اي شخص يدخلها. غرفه السوشيال، الغرفه ذي تقدر تفتحها وفقط الناس اللي انت تتابعهم تقدر تخليهم يدخلوا للغرفه، ففقط هم اللي بيجيهم تنبيه من الناس اللي انت يا منشئ الغرفه اللي تابعهم فقط. الغرفة الثالثة غرفة مغلقة ما تنشر للناس عامة المفروض، وأيضا الغرفة المغلقة هذه تقدر تختار من القائمة مين بالضبط اللي ينضم لكم في هذه الغرفة. أموركم تمام، أنشأتوا غرفة، أنشأتوا غرفتين، أنشأتوا 3. في حال أنشأتوا 3 غرف في أسبوع تقدروا تطلبوا من كلوب هاوس ينشئ لكم نادي. وصلتوا للأساس اللي تكلمت عليه قبل شوي، ذكروا القائمة، هناك القائمة تقدروا تطلبوا إنشاء نادي. للأسف إنشاء النادي حاليا يتم بالمراجعة من كلوب هاوس، يمكن ياخذ وقت، قاعدين ننتظر النوادي اللي قدم لها إنه يجي الموافقة عليها. كل شخص له نادي واحد المفروض حسب شروط كلوب هاوس، وننتظر ونشوف وش يصير فيها. الفكرة عشان تنشئ نادي لازم تكون سبق وسويت 3 غرف زي ما ذكرت. هل الغرف لازم تكون ناجحة وبزخم كبير من الحضور؟ ما ندري بالفعل، وما في أي شيء يوضح لنا الأمر، فقط أنه أنشأتوا 3 غرف. الظاهر أنه صار فيها أخذ وعطاء، أموركم كويسة. يعني الغرف اللي كنت أنشأها الحمد لله صك 2000 بالراحة بعضها الحمد لله. فالفكرة لما يكون في محتوى نافع كويس ينتشر الأمر أكثر وأكثر. إذا سويتوا بلوك لأحد، حجب لأحد، إذا هذا الشخص مودريتر في غرفة، المفروض ما تطلع لكم هالغرفة. كلوب هاوس يتيح التبليغ عن الغرف والأشخاص، ولكن انتبهوا، البلاغات الكيدية قد تعرض صاحب الحساب للإغلاق النهائي، لأنه يوم أنت تيجي وتقول فلان مو بالعمر المحدد وانت عارف انه بالعمر المحدد، ويروح هو يقدم لكلوب هاوس الوثيقة اللي تثبت انت حسابك اللي بيسكروه، فانتبهوا. ها الامر الثاني، يقدروا تبلغوا عن الغرف والاشخاص بقائمة طويلة من الشكاوى، منها مثلا انتهاك حقوق فكرية، انهم سجلوا الغرفة، انهم قاعدين يصوروا المحتوى، انهم قاعدين يستخدموا صور اشخاص مو المفروض انهم يستخدموها، ينقلوا الكتاب او ينقلوا المحتوى الصوتي الى كتابة، امور غريبة. ايضا نأكد لكم امر مهم، تسجيل المحتوى من كلوب هاوس او تسجيل الشاشة من الجوال على كلوب هاوس ممنوع بالكامل، والمفروض حتى لو استأذنت من الغرف العامة ما تقدر. الغرف المغلقة إن الكل موافق أموركم كويسة، ولكن يظل كلوب هاوس يقدروا يتخذوا أي إجراء. كلوب هاوس له مشاكل وأشياء كثيرة عن موضوع الخصوصية، ولعل أذكرها في الحلقة، ولكن الحين هذا الشرح برتاح بغير جو، برجع لكم بإذن الله وأقول لكم أخبار أول بأول. وصلتوا لهنا لا تحرمون أنكم تعطوني لايك على هذا الفيديو، أيضا تشاركوه مع الناس عشان يعرفوا كلوب هاوس تطبيق موجود قاعدين نفهمه وله شروط. لا تخلوا أطفالكم يغامروا ويدخلوا إذا هم تحت 17 عشان ما يكونوا عرضة للمخاطر في محتوى قد لا يفهموه. أضيفوا إلى ذلك كان عندكم طريقة الاستخدام إن شاء الله المبسطة لتشرح كل شيء عن التطبيق. غير وجهكم. ففعليا في حلقة أخبار دائما تكون كل يوم اثنين وجمعة، وهذه هي الحلقة. شرح كان حق كلوب هاوس، دنيا بردت. المهم خليني أبدأ لكم بالأخبار وأقول أنه في مؤتمر لشركة آبل، وأيضا نتكلم على سامسونج وجديدهم اللي مختلف عن العادة، هواوي كيف وضعها للمستقبل، وبالتأكيد لو ما وافقتوا على شروط واتساب وش حيصير بحسابكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف، وحلقة جديدة من أخبار أول بأول في التقنية والعلوم، حركة دمج الحلقات صح. أبدأ بواتساب وأقول أنه فعليا بعد منتصف شهر ماي المفروض اللي ما وافقوا على الشروط والأحكام من منظور شركة واتساب أنه حساباتهم لن يتمكنوا من خلالها من عملية مراسلات النصوص، حيقدروا يستقبلوا المكالمات وحيقدروا أيضا يتمموا بعض المكالمات، ولكن لن يستطيعوا في استقبال وإرسال نفس المسجات أساس واتساب. الفكرة من منظور واتساب انهم غيروا الشروط والاحكام وعدلوها وسووا لها ترقية، صارت موجة كبيرة في السوشيال ميديا ضد الشروط الجديدة حقت واتساب، وبعدين بكل بساطة قالوا هي خلاص بنأجل الموضوع، ما صار في موافقة إجبارية، مما يعني انه الفترة الكافية الموجودة حتخلي الناس يعيدوا تثبيت واتساب وحيوافقوا على الشروط اللي هي المحدثة كأنهم دوبهم مسجلين في التطبيق او قاعدين ينقلوا تطبيقهم. اضيفوا الى ذلك النسبة الصغيرة من الناس اللي موجودة اصلا ما غيروا اجهزتهم. لا ننسى واتساب تطبيق محادثات ضخم، والتمكين اللي قاعدين يسووا ما بين الإعلان حق فيسبوك والتطبيق نفسه حيكون على فئة محددة، البيانات محفوظة، الخصوصية موجودة، وشفنا من بداية موجة الناس تقول سيجنال والانتقال وكل شيء،
وين سيجنال الحين؟ وين الانتقال حق تليجرام؟ ملاحظين لما يكون واحد عنده مليارات من المستخدمين صعب انك تزحزحه الا بموجة مستمرة لاشهر، مو فقط شهر واحد. المهم واتساب ايضا وضحت اللي حسابه مو فعال على التطبيق لمدة 120 يوم الحساب هذا سيغلق، وبرضه وضحوا انه الناس اللي قاعدين يستخدموا التطبيق بشكل متكامل امورهم زي الفل عادي، يعني ما يصير شيء، اهم شيء ما يقعد 120 يوم ما فعل الحساب او ما استخدم. منصة العمل الحر في المملكة العربية السعودية تمكن الكثير للي موجودين هنا، فيمديكم بشكل رسمي من وزارة الموارد البشرية تستخرجوا شهادة عمل حر. شهادة العمل الحر بتعطيكم مزايا قوية، روحوا للموقع بحط لكم اياه في وصف هذه الحلقة. أولها إمكانية فتح حساب بنكي تجاري مخصص لفئة العمل الحر، وإمكانية الاستفادة من منتج تمويل العمل الحر المقدم من بنك التنمية الاجتماعية، إمكانية الاستفادة من الاشتراك الاختياري في التأمينات الاجتماعية، وإمكانية الاستفادة من المزايا والخصومات والعروض المعلنة في بوابة العمل الحر. يعني حتى اللي يكون عندهم وظائف عمل حر وحسب التخصص بيحصلوا على خصومات. من باب التبسيط مثلا عندكم مهارة الترجمة، زي الترجمات اللي تطلع عندنا هنا، تدخلوا على المنصة وتتمموا تسجيل فيها وتطلبوا شهادة أو وثيقة عمل حر، يصير عندكم وثيقة أنه أعرف أترجم. فالجهات اللي تحتاجها الخدمة تواصل معاكم، وكل شخص يقدر يطلع 5 وثائق، وميزة جدا جميلة فلا تفوتوها واستفيدوا منها. الموقع موجود في وصف الحلقة. هواوي قالت خلاص ما حنبيع العلامة التجارية حقت الجوالات، اتخذوا القرار، والقرار الجديد بالنسبة لهم تقليل حجم الأجهزة اللي يتم تصنيعها. القطع اللي موجودة عندهم اللي حتساندهم في إنتاج الأجهزة القادمة حسب التقارير تصل إلى 90 مليون قطعة، اللي هي طبعا معالجات الشيء الأساسي، حتساندهم في عمل جوالاتهم إلى ما نخلص موضوع المشاكل اللي بينهم وبين الولايات المتحدة الأمريكية. نلاحظ أنه عام 19 وال20 وال21 موضوع جديد قاعدين نشوفه، الحرب الاقتصادية التقنية ما بين الدول الكبيرة، فالموضوع هذا قاعد يأثر على كبار الشركات. وأتمنى الهواوي التوفيق، لأنه بالفعل يا جماعة المنافسة اللي كانت موجودة 2019 أجمل من المنافسة اللي موجودة عام 2020 بتعدد الخيارات، واللي كانوا يستفيدوا أكثر شيء فإحنا انظلمنا في الموضوع اللي هم المستخدمين. خبرين جدا جميلة عن سامسونج. فأولهم حسب نفس سامسونج كلوب، نادي سامسونج على الانترنت، يقولوا انه في احتماليات جيدة بانه نظام جوجل يكون هو النظام اللي حيتبع في ساعاتهم الجديدة. فسامسونج واتش 3 و4 يمكن تحصل بكل بساطة على الجوجل اوبريتنج سيستم او نظام جوجل. وايضا نتكلم على تحسينات اللي كانت موجودة واللي وصلت لها سامسونج في نظام التايزن اللي اصلا موجود على ساعاتهم، امر مستمر وحسن، ولكن يمكن تبني منصة جوجل حتخليهم اقرب للناس. ولكن هنا في مشكلة مثلا عندنا في المملكة العربية السعودية، بس من باب التفكير في المجال نفسه، اذا لسه للحين ما جتنا خدمات الدفع حقت سامسونج وجوجل، لو الساعة كان فيها نظام الدفع حق جوجل امورنا تمام اذا كانت تايزن. طيب لو جانا جوجل وما جانا نظام، فنعرف انه موجودة الدفع حق جوجل ولكن ما جاء على تايزن. جماعة جيبوا لنا ساعات كثيرة فيها سبل دفع كثيرة، ما تتصوروا التيسير اللي يصير مع هالموضوع اللي هو الدفع باللمس. يعني قاعد استخدم HTC Pay بكل راحة من خلال هذه الحركة وأموري كويسة. فهنا التمكين الكويس للتقنيات الملبوسة، وأتمنى بغض النظر عن النظام المتبنى يكون فيه خدمات لكل الناس موجودة في دولهم تيسر الدفع وتقلل من الملامسة اللي إن شاء الله ترجع شكل طبيعي، ولكن الجائحة يا جماعة. الخبر الثاني الرايق من سامسونج، التسريبات اللي طلعت لنظاراتهم. يعني بالفعل لما تشوفوا النظارات حقات سامسونج اللي تغير بين شمسية وعادية حتعرفوا انه تشوفوا قابلية انه سامسونج عندها نظارة واقع معزز اجمل واروق من شركات اخرى ما عندها المنظومة المتكاملة. فسامسونج عندهم شيء اسمه ديكس، وايرلس ديكس والكمبيوتر اللي يكون موجود على نظاراتك. فتخيلوا انت لابس النظارة وعندك الجوال موجود في جيبك، ولكن فاتح كمبيوتر الجوال فاتح كمبيوتر، وقاعد تتعامل مع نفس الكيبورد البلوتوث واصله في الجوال، وقاعد تشتغل وشايف الشاشة عندك هنا على الأمور زي العسل. هذه حركة مرة رايقة، وأتمنى بالفعل الواقع المعزز اللي يجي مع نظارة سامسونج إن صح التأكيد وبالفعل كانت هذا منتج لهم تكون في أرض الواقع أقرب وقت ممكن. هنا تمكين مرة رهيب أشوفه، تشوفها شيء رايق صح؟ بقوة مرة. يعني حتى جابت لنا باب مع ابل، جوالات ابل لما يكون عندك الاو اس موجود، الماك او اس موجود قدامك وانت من جوالك مع ماك او اس، هذا شيء حلو يا اخي. طب هذه حركه النظاره لو كنت في مكان عام كيف تحس بيكون شكلك؟
ما عندي مشكله. اي في البدايه لما المجتمع يتبناها، يعني زمان لما كان الواحد يحط سماعات بدون سلك، عاصرت هذه سماعه بدون سلك الناس طالع عليه مهبول، ليش قاطع السلك؟ ما عندهم انه في سماعات لاسلكيه، لا ليش قاطع السلك؟ فهنا يعني بداية التبني حق سماعات. فأشوف أنه عسى سامسونج تجيب هذا المنتج يكون موجود قريبا بإذن الله. أأكد لكم أبل تكره الشائعات بشكل مو طبيعي، فالمتوقع أنه في مؤتمر لهم يطلعوا من خلاله بثلاث منتجات: الآيبادات بالميني الإيديز، الإيرتاجات، وأيضا الإيربودز بنسختها الجديدة، والبرو لا الإيربودز العادية بنسختها الجديدة. فلما يجيكم أي شخص مثلا زي جو بازر لما يجي ويطلع لكم فيديو ويقول هذا المؤتمر هذا تاريخه هذا يومه، ترى خرب علينا كلنا. احس احيانا تصير كذا، لانه ابل تكره التسريبات القويه ذي بالذات لما تكون صحيحه 100%. والتسريبات كانت مبنيه على اير تاجز اللي حتمكن التواصل والعثور على الاجهزه المفقوده بشكل كبير. ايضا تكلموا على الميني ال اي دي ايبادات، فايبادات بشاشات ميني ال اي ديز. وايضا نتكلم على الامر الثالث الاساسي، انه ابل تطلع بايربودز جديده بجيل كامل، نفس الايربودز ولكن باسلوب العلبه حق الايربودز برو. هنا نشوف انه اشياء حلوه وجديده جايه. عسى باذن الله يكون في مؤتمر بمارتش، ب 16 مارتش اللي التاريخ اللي تم تسريبه، وما ندري ابل بتقول اوكي عدوا له اياها واعلنوا المنتجات اونلاين وخلصونا، ولا سووا مؤتمر ولا لا تسووا مؤتمر، لانهم بالفعل واضح عليهم يكرهوا انه احد يطلع تسريبات بالذات لو صحيحه وتفصيليه كمان. اضيفوا الى ذلك انه موعودين السنه هذه من ابل بمنتجات جدا كثيره، فعسى ان شاء الله في الحلقات الجايه اعطيكم تفاصيل اكثر عنها. دائما في حلقات اخبار ودائما في جديد للتقنيه. اشتركوا في القناه وتفاعلوا باللايك او بالتعليق، ولا تحرموا نفسكم من معلومه مفيده. نهايه الفيديو كل فيديو، سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. في امان الكريم.